مع كوباية شاي في الخمسينة أحلى صباح الخير عليكم جميعا. اهلا بيكم اعزائي المشاهدين والمتابعين. ايوه بقول متابعين، انا فجأة حسيت ان بقى ليا متابعين حتى لو واحد او اتنين. لما حد محترم قال لي كمل سلسلة الخزف، انا كان في الحقيقة معرفش ايه المقصود، هل اكمل في سلسلة الخزف عشان هي كويسة او لان الفيديوهات التانية مش كويسة. بس انا اخدت الموضوع من الناحية الايجابية وتحمست اني اكمل، وعلى فكرة مهما حصل برضه هكمل يعني. بدأت النهاردة ولكن برضو كنت غير مستعد بالقدر الكافي. أولا الطينة كانت أنشف كتير من المرة اللي فاتت، حاولت معاها بكل الطرق لحد ما خليتها مطيعة ولينة شوية على الدولاب. وعلى فكرة هنا في نقطة إيجابية، أنا بعد أسبوع حسيت إن إيديا ثابتة شوية وأقدر أتحكم في الطينة على الدولاب. بس إيه أخطاء النهاردة بقى؟ رقم واحد إن الطينة ناشفة زيادة عن اللزوم زي ما قلت لكم. ورقم اتنين الادوات الغلط برضو، فانا لسه ما اشتريتش ادوات واشتغلت اشتغل بيها صح. بس انا عايز اشتغل فبشتغل بالادوات اللي عارف. الغلطة رقم ثلاثة ودي ممكن تكون أكبر غلطة، وهي إن أنا مفيش هدف قدامي من البداية، فكان لازم أحدد الأول أنا عاوز أعمل إيه. بس أنا كنت بعمل اللي بيطلع معايا. بس ده ممكن برضو ما يكونش غلط بالنسبة لي، عشان أنا هدفي هو إني أتدرب وأعرف إزاي أتحكم في ثبات الطينة على الدولاب مهما خد مني من وقت. عشان كده هتحس ان انا بطول شويه في القطع على الدولاب. عشان كده برضو ده الخطأ رقم أربعة، وهو ان كتر الشغل على القطعه الواحده ممكن يبوظها. يعني زي ما بتعمل عمل فني، كل ما بتقعد تضيف له تضيف له تضيف له، يا اما بيخليه كويس لو محتاج، يا اما بيبوظ العمل الفني بتاعك. اما اخر خطأ بقى لليوم، مش اخر خطأ ليا في العموم يعني، هو الاستعجال. فانا دايما مستعجل النتيجه، مع ان شاء الله النتيجه بتيجي لوحدها سلسه، بتكون مرضيه اذا جت في وقتها.
ودلوقتي هسيبها تنشف شوية وبعدين أكمل شغل عليها عشان الخزف له مراحل مترتبة على بعض، هنتكلم عليها بعد فترة بالورقة والقلم زي ما الكتاب بيقول. ودلوقتي ادعوا لي المرة الجاية تظبط بإذن الله، وأوعدكم إن اللي جاية أحسن. دعموني بلايك وتعليق ومشاركة عشان نقدر نستمر ونوصل محتوى فني هادف وممتع. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان تشوفوا أول عمل خزفي احترافي إن شاء الله بإذن الله قريب جدا. السلام عليكم.